يا الله، السلام عليكم اخواني، حياكم الله متابعين دراجات عدي ابو عسل. اخوان، الماجستا الاس البيضة الجديدة ان شاء الله انباعت لاخونا ابو محمد من اهالي السيديه. الرجال انطى فلوسه كامل، ما باقي بس عليه ان شاء الله 150 الف او 300 الف. فالدراجه ان شاء الله راح تروح خدمة توصيل الى منطقة السيديه ويشوف عليها كل الخير. اخوان، هاي انباعت البيضة وباقي سودا وباقي سمنتي وباقي لسقانز. فهاي راح يروح ان شاء الله اخونا ابو يونس يوديها الى التوصيل ويشوف عليها كل الخير. طبعا اجى وشافها وطلع بيها وشاف ترايها، الدراجة ان شاء الله صارت من قسمته. هاي انباعت اخوان، وباقي الدراجات ان شاء الله متوفرة، كلها مغطى جاهز 100% للشارع. اي دراجة تريد تراسلنا على التليفون البي رقم الواتساب او على الصفحة الرئيسيه، وان شاء الله احنا ما نقصر ويا اي واحد. حياكم الله، وياكم اخوكم عدي ابو عسل، والرزق للجميع ان شاء الله.